ديك البهرجة اللي درتو بشأن تخصيص 14 مليار درهم في الميزانية ديال 2025 للتشغيل، ماذا تحقق منها؟ أكيد أنه لا جواب لكم، لأنكم حكومة ديال الشفوي، تنتجون الخطاب وتجتهدون في ذلك، لكن في الواقع لا شيء السيد الوزير. كتشتغلوا على إطلاق برامج تنتهي بمجرد ما كيعلن الانطلاق ديالها، أعطيتو وعود للمغاربة واخذيتو منها مقاعدكم وأغلبيتكم وزدتو هنا في البرنامج الحكومي، اخذيتو الثقة ديال المجلس بمليون منصب شغل، لا شيء تحقق. اليوم خرجوا المغاربة نيشان، قول لهم بأن السياسة البطالة أصلا ليس قدرا محتم، ولكن السياسة ديالكم هي الفاشلة، السياسة ديالكم هي اللي داتهم لقوارب الموت، السياسة ديالكم هي اللي جعلتهم كيتواصلوا في مواقع التواصل الاجتماعي من أجل الخروج إلى الشارع، إلى الانتفاضة ضد القرارات والسياسات العشوائية ديال هذه الحكومة. وبالتالي فنحن اليوم في حاجة إلى حوار صريح مع المغاربة، وأنكم تقولوا لهم الحقيقة كل.